بسم الله الرحمن الرحيم. يا عالي المكان والقهر لله، يا شديد الأركان والهيبة لله، يا مبدل الزمان والكبرياء لله، يا قابل القربان والمسجد لله، يا عالي المكان والنعمة لله، يا شديد الأركان والبقاء لله، يا مبدل الزمان والسطاء لله، يا قابل القربان والشقاء لله، يا عالي المكان والنعماء لله، يا شديد الأركان والستار لله. الله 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 الله، ربي لا أشرك به شيئا. الله أكبر الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك. بارك الله لك في أهلك ومالك، إنما جزاء السلف الحمد والأداء. الله يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر له، إن الله بكل شيء عليم. يا عالي المكان والقهر لله، يا شديد الأركان والهيبة لله، يا مبدل الزمان والكبرياء لله، يا قابل القربان والمسجد لله، يا عالي المكان والنعمة لله، يا شديد الأركان والبقاء لله، يا مبدل الزمان والسطاء لله، يا قابل القربان والشقاء لله، يا عالي المكان والنعماء لله، يا شديد الأركان والستار لله. الله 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 الله، ربي لا أشرك به شيئا. الله أكبر الله أكبر الله أكبر.
أكبر لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك بارك الله لك في أهلك ومالك إنما جزاء السلف الحمد والأداء الله يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر له إن الله بكل شيء عليم يا عالي المكان والقهر لله يا شديد الأركان والهيبة لله يا مبدل الزمان والكبرياء لله يا قابل القربان والمسجد لله يا عالي المكان والنعمة لله يا شديد الأركان والبقاء لله يا مبدل الزمان والسطاء لله يا قابل القربان والشقاء لله يا عالي المكان والنعماء لله يا شديد الأركان والستار لله الله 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 ربي لا أشرك به شيئا الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك بارك الله لك في أهلك ومالك إنما جزاء السلف الحمد والأداء الله يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر له إن الله بكل شيء عليم